لازم اول. يلا والله مو لازم اول، اريد ياخذ قبل. حبيبي انا رائد بدائرة الاستخبارات المتموضعه. وانا نقيب بالمخابرات الدقيقة جدا جدا. اي بس انا عندي مهمة سرية. وانا عندي مهمة سرية. وانا عندي مهمة سرية. وانا عندي مهمة سرية. دقيقة والله، شنو المهمة؟ راح اترايق يم عميد خضير. وانا هم. وانا هم. هذه ايش هالواقع، كل احنا ناخذ له خبز؟ اقول لك خويا، انت اصغر رتبه بينا، جيب الخبز وتعال ورانا. يلا. شيني. ها اخوان صدق، وبالنسبة للعميد خضير ترى هو رئيس جهاز مكافحة الخلايا السرية الداعشيه، وهذا المنصب ترى ما حد يدري به ابد، بس منطقته وعشيرته واحنا وانتو. ها وفرن صمون هو دائما يشتري من عنده، هم يعرف. okay يلا اخويا خلينا نلزم سرعة مو بالفلافل. اقول لك خلينا نطلع السلاح هيك واللزمه حتى يمشونا بسرعة. اي okay. إيه. عاشت ايدك عاشت ايدك. اي. يلا شباب. تعال يلا يلا يلا. دي طلع سلاحك، طلع وينه؟ ها. اي بينه. إيه. عافية.